Mais ce sont des choses que je dois analyser avec notre équipe interne et je ne dois pas dire ça un jour avant le match au public. طبعا هو عنده فكره عن الهلال وطبعا لان ده شغله كمدرب ان يشوف شغلانه ثانيه يعملها لو هو مش ما بيعيش كل المستوى الفني لكل الفرق اللي بتلعبه بس ما يقدرش اعلن حاجه زي كده على الملا ليله المباراه في المؤتمر الصحفي بحب اناقش ده داخليا مع الفريق العمل بتاعي. C'est clair qu'on n'est pas bien parti avec le résultat en Tunisie. On a eu malheureusement aussi avec l'arbitre. Mais avec un départ comme ça, c'est clair, il faut réagir et c'est important pour nous de gagner le match. طبعا بالنسبه لهزيمه اول مباراه ده بالنجم الصحيح طبعا كان في سوء حظ واحنا خسرنا وطبعا حاجه زي كده لازم نرجع تاني والماتش بكره مهم بالنسبه لنا عشان نرجع تاني في المنافسه ونحقق النتيجه. سؤال لمستر ريمي فايلر يعني عاصمه ومتابعته لبطوله افريقيا وبدايته فيها ايهما اي الفرق بالنسبه له اصعب او الماتشات اللي بتكون اصعب بالنسبه له فرق شمال افريقيا ولا باقي الفرق الافريقيه؟ C'est clair, hein. Pour moi, toutes les équipes ont ses forces, hein. Ce ne sont pas toujours les mêmes forces, mais pour moi, toutes les équipes sont fortes et je respecte tout le monde. طبعا كل فرق ليها نقاط قوه مش معناه ان فرقه قويه التانيه مش قويه فيها نقاط قوه مختلفه وانا بحترم جميع الفرق اللي لعبها وكل فرق بطوله افريقيا سواء من شمال افريقيا او من افريقيا. سؤال لمستر ريلي فايلر حضرتك في اول تجربه ليك في افريقيا في طبعا يعني فروقات كبيره او فوارق كبيره بين افريقيا واوروبا حيث الملاعب ورحلات السفر الطويله والمرهقه وكذلك عدم وجود تقنيه الفور فشايف مستر ريلي فايلر ايه اكثر مصاعب عليه في قاره افريقيا هل الملاعب ولا رحلات السفر الطويله ولا عنصر التحكيم برضه اللي كان عليه تحفظات كبيره في المباراه الاولى؟ Alors c'est une différence, ça je peux confirmer, mais je peux aussi dire, ça j'ai bien appris comme joueur d'abord et maintenant comme entraîneur, il faut toujours accepter toutes les conditions qu'on a. Et avec ça, j'ai aucun problème et l'équipe non plus, ça c'est clair. بيقول حياتك هو طبعا دي اي صعوبه موجوده هو المفروض يتقبلها وتعلم كمدير لازم يتقبل اي صعوبه ما يصنفهاش يعني واللعيبه برضه المفروض يتقبلها عشان تعمل نتائج كويسه فهو بيأقلم نفسه على اي وضع وبيشتغل عليه. بدلا من غيابات في كان الاعلام كله بيتكلم عن غيابات كتير في النادي الاهلي وانه الاهلي مرتبط بمباريات الهلال بالغيابات وضغط المباريات. نشوف Alors d'abord, je dois vous dire, hein, on a aussi un joueur ici, on peut aussi demander des joueurs. Hein, le joueur, quelques questions? بيقول لك ممكن نسأل السؤال ده الكابتن رامي موجود معانا هو عشان يلم أسئلة على اللعيبة. Et pour votre question, non, ça c'est pas un problème. Peur, on n'a jamais peur en foot, hein. J'ai jamais eu peur, mais je ne connais pas des joueurs qui ont peur. En foot, on n'a pas peur, peut-être on a un respect. Maintenant, on est bien récupéré et tout le monde se réjouit. هو بيجاوب حاجه على السؤال برضه بالنسبه للسؤال ده بيقول لك ما فيش حاجه اسمها خوف احنا مش خايفين نلعب هلال او اي فرقه اللعيبه اي لعيبه موجوده هنلعب بيها واحنا اللعيبه لعبت مكان تراكم الماتشات المتتاليه قال احنا عملنا استشفاء بالشكل المناسب اللي ممكن نلعب بيه مع الهلال من غير اي مشكله. سؤال الكابتن خلاص ما هو جاوب على انهي هو جاوب طب في حاجه ممكن اسال ثانيه تبقى الكابتن على سؤال كابتن رامي ربيعة طبعا في كابتن فريق النادي الاهلي كابتن رامي يعني عايزين نطول على الحاله المعنويه في النادي الاهلي الجاهزيه للترتيب ازاي وحضور 15000 مشجع غدا ان شاء الله في الاستاد يعني الجمهور يبقى ليه كلمه سر معاك ومع اللاعبين شايف ان المباراه ازاي بالنسبه لك والجمهور لا في البدايه المباراه طبعا بنحترم الفرق كلها في المجموعه ايا كان الاسم اللي هتلعبه بكره انت دلوقتي خسرت اول مباراه لازم نركز والراجل زي ما قال من شويه ان احنا نركز في شغلنا ونركز في لعبنا ونركز في الـ في الـ في المباراه بكره نحاول نأدي بشكل كويس بكره ان شاء الله ونلعب لعبنا الطبيعي
احنا بادئين الموسم بشكل مميز مع الراجل بصراحه، عامل شكل للفرقه كويس قوي. فاحنا اهم حاجه عندنا بكره التركيز، والفرقه تبقى بروح المعروفه عنها، واهم حاجه ان الجمهور هيبقى موجود بكره ان شاء الله. ده بيدينا دفعه، واحنا اهم حاجه انت النادي الاهلي معروف عنك ان انت الجمهور موجود عندك، ده بيديك طاقه وبيديك حافز ان انت تلعب وتكسب. فان شاء الله المكسب بكره يبقى حليف النادي الاهلي، واحنا مركزين في الموضوع ده جدا ان شاء الله. في اسئله ثانيه؟ في اسئله ثانيه يا جماعه؟ شكرا جزيلا. عفوا، مؤتمر الهلال ان شاء الله الساعه 8:30. شكرا جزيلا.